بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ أم رومندا، يديكم الصحة والعافية. اليوم حبيت أعمل لكم شوربة الكوارع، اللي هي الشوربة الغنية عن التعريف، وهي طبعا شوربة جميلة جدا جدا ومغذية في نفس الوقت. وطبعا بتتعمل بكم طريقة، وأنا طريقتي اليوم طريقة جميلة جدا ومميزة وسريعة، وفي نص ساعة بتتحصل على شوربة طعمة ولذيذة وطازة. وإن شاء الله نتبع الخطوات ويديكم الصحة والعافية. عندي هنا 100 جرام من الجزر، وعندي برضو هنا 50 جرام من البصل، وعندي هنا برضو 50 جرام من الكرفس، وعندي برضو هنا 200 جرام من البطاطس، وطبعا على حسب الحاجات اللي عندكم في البيت. وعندي هنا كيلو كوارع بقري أو ممكن كيلو كوارع ضاني. طبعا أنا بحبذ البقري لأنه ليه الشرب بتاعته مميزة وجميلة جدا جدا. عندي هنا 4 فصوص من الثوم، وعندي هنا ده مخلل الشطة الخضراء ولا الشطة الخضراء العادية ممكن برضو تضيفوها. وعندي هنا نصف طماطم، وبرضو عندي هنا ده ورق القار. وبحتاج برضو هنا للدكوة أو الفول السوداني المطحون. وعندي هنا ده بهارات الشوربة اللي هي أعشاب. وعندي هنا هيل، وبرضو عندي هنا الملح ملعقة صغيرة. وعندي هنا ده كباب الصيني. وعندي هنا مرقة الخضار، وممكن الاستغناء عنها لكن برضو هي بتديك طعم جميل ومميز. المهم اشترك معاي في القناة، يشترك ويفعل الجرس ليصلكم كل يوم جديد إن شاء الله بإذن الله تعالى. وأرجو منكم الشير والتعليق أسفل الفيديو. ويديكم الصحة والعافية. طبعا دي المكونات كلها للشربة بتاعت الكوارع، مع إنه البرد خلاص خاش علينا، لازم إحنا نهتم بالشربات. بتكون في الأسبوع كله مرتين في الأسبوع ولا 3 مرات في الأسبوع، وهي جميلة جدا جدا وبتبعدك من النزلات وأمراض الشتاء بإذن الله تعالى. وطبعا دي كل المكونات، وممكن تضيفوا من عندكم، وممكن تضيفوا من عندكم أي خضار أو أي خضروات متوفرة في المنزل. وطبعا هنا أنا عاملاها بطريقة طريقة جميلة جدا جدا وسريعة ولذيذة وطعمة. هنا عندي أنا عملتها بحلة البريستو. هنا عندي الحلة بتاعت البريستو، طبعا هي حلة معروفة لديكم كلكم، وهي طبعا سريعة التحضير. يعني لما تيجي تعمل الشوربة بالذات تيجي تعملها في حلة البريستو بتعمل لك بتديك نكهة جميلة وسريعة جدا جدا. عندنا أنا غسلت الكوارع بماء الخل والموية الدافية، وضعتها على الحلة، وضفت البطاطس ودهس الجزر، وطبعا بضيف كل الخضروات وبضيف كل الخضروات والبهارات. أما الملح، الملح والدقوة بخلوهم في النهاية بعد ما تستوي ال الكوارع. وعندي هنا ده طبعا خدت زي ما قلت لكم ورق الغار، وعندي هنا ده برضو الشطة الخضراء، ودي الطماطم نص طماطم. طبعا برضو هكتب لكم المكونات المكونات في صندوق الوصف بإذن الله تعالى. وإن شاء الله تنال إعجابكم. وهنا عندي كل الخضروات زي ما قلت لكم أضيفها. وعندي هنا ده برضو الهيل برضو أضيفته. وعندي هنا ده برضو مرقة الخضار. مرقة الخضار دي ممكن تستغنوا عنها، لكن بس برضو بتديكم يعني نكهة جميلة وطعم لذيذ. والملح زي ما قلت لكم والدكوة أو الفول السوداني بخليه في النهاية بعد ما تستوي الكوارع، وأخدتها لمدة نص ساعة، وبعدين أقوم أضيف الملح والدكوة. هنا عندي الموية، أنا كبيت زي لتر ونص من الموية الحارة في الحلة أو على الكوارع. وبقوم شنو أقفلها بطريقة محكمة. بقفل الحلة بطريقة محكمة بالطريقة دي، قفلتها. ولازم شنو أأمنها عشان بعدين ما تطلع لي البخار سريع. وبقوم شنو بخدها في درجة حرارة عالية أولا. نضع القدر في النار وفي درجة حرارة عالية أولا، وبخليها لمدة نص ساعة. بخليها لمدة نص ساعة. بعدين شنو بخليها بعد ما تتنفس بجي أفتحها وبشوفها. هسي كده انتهيت من النص ساعة، وجيت عشان أفتحها أشوفها الكوارع نضجت معاي. بفتح
الحلة بالطريقة دي. بشوف الكوارع طبعا عندها ريحة جميلة جدا، ريحتها جميلة مع الخضار والبهارات، ريحتها جميلة جدا جدا. كده التمام استوت تماما. شايفينها كيف بالطريقة دي؟ بيجي شنو، بنزل الملح عليها وبنزل الدقوة بالطريقة دي. شايفينها كيف؟ بمزج الكوارع اللي هو الملح والدقوة بطريقة جيدة. وطبعا مع الموية السخنة أو الشوربة ذاتها بتسيح الدقوة بطريقة سريعة. وكده نقوم نغطي الحلة بطريقة محكمة أو القدر بطريقة محكمة، ونرجعه تاني على النار لمدة دقيقتين حتى الدقوة مع الملح يتمزج مع الكوارع. بالطريقة دي أنا خلصت الشوربة وبقت جاهزة. بنجيب الطبق بتاع التقديم ونضع عليه الشوربة بالطريقة دي. طبعا ريحتها تجنن ولذيذة. بالطريقة دي كده جاهزة للأكل. وطبعا معاها الخبز بالطريقة دي. وأقوم أضيف عليها ال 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 البقدونس المهروس. وبالهنا والشفا، ويديكم الصحة والعافية. وأرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وأهم شيء التعليق أسفل الفيديو واللايك والشير. ويديكم الصحة والعافية، وإلى اللقاء في محتوى جديد.